هاي يا جماعة، اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي ندى تي في. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. تشوفوا في هذا الفيديو تاعنا تنهار اليوم يا جماعة، هي فيديو روتين خفيف صغير، يعني هكا قبل ما نخرج ونضرب يعني دورة في خليفة بوخلفة. شفت شوية حوايج وشوية عفايس وصورت لكم تاع العيد. يعني المهم كيما تشوفوا هنا غسلت هاد les couettes هادوما، دلكتهم شوية، غسلتهم وخليتهم تماك في la baignoire، ومن بعد نجي نكمل نحكم. انا تاني هاد الطابليه اللي تاع الشغل اللي شريتها بالعيد يعني باش نستعملها، هنا عجنت بها الطاشوط اللي كامل، ايوا قلت نديرها رغوه خفيفة. المهم هذه هي. وهنا هكذايا بعد ما كملت غسلتها كيما راكم تشوفوا، رحت شللتها، شللتها bien sûr نشرتها. المهم هذه هي. هنايا ثاني رحت كملت، هنا بعد ما كملت هنايا غسلت ال couleur كيما راكم تشوفوا. هذيك la prise هذيك راهي sauté ال compteur، خدمتها غير شوية باش نجي نطفيها parce que ما عنديش une autre prise يعني قدامها. هذه هي. وهنايا عاودت وليت لهذوك les couettes هذوك، زدت كملت معاكم. المهم هذا هو كان الروتين الصباحي تاعي. 2000 years later. وهنايا يا جماعة هنا انا في ديدوش، صبنا حوايج بزاف شابين كيما راكم تشوفوا، كيما هاد la robe بزاف شابه، كاين بزاف عفايس شابين يعني promotion، كيما تجيب كان 120 normalement. هاد la robe تاني شوفوا تريكوات même تاع شتا كانوا كاينين. المهم كانوا دايرين des promotions عندهم. bon هنا كنت من جهة كركبت المترو تاع خليفة بوخلفه ورحت من جهة ديدوش. تصيبوا هاد الحوانت غير تطلعوا، غير تخرجوا من المترو تصيبوهم مقابلكم. شوفوا هذا 240، شوفوا شحال شباب la chemise مع لوسمو. وهذه ثاني كانت دير 400,000. هاد les pantalons verts هادوما كانوا يديروا 200,000. هذه تاني شابه بزاف، وهذا كان يدير 250. هذا السروال تاع sport هدايا. يعني حوايج شابين يعني صراحة. كاين ساعات تصيبي هكا عفسه دايرين لها promotion. شوفوا هاد la robe تاني تاع دار ولا ما تاع برا، شوفوها شحال شابه. وهاتي يكون noir هذا كان يدير 150، même كاين bleu وكاين في noir. شوفوا هاد la jupe. كيما هادو jupe، شوفوا ال gris هذا كان يدير 210. وهنا دخلت الحانوت تاع ستيب مود اللي يبيع les baskets هادوما 1,200,000، تصيبها 1,300,000. mais baskets بزاف شابه وهايله يعني تشدلك. كيما راك تشوفوا هنايا يعني تبي اي ذوق عندك تصيبه، بزاف شابين وهايلين يعني. شوفوا البنات. هذه 1,290,000. هذا ال bleu هذه même ال rose، كاين هذه ال rose تاني نفسها، rose clair و rose foncé، وها كاين الباج. وكاين beige foncé تاني. شوفوا هادو 590، 490، هادو هما اللي كتشوفوا فيهم كيما هادو 490. هنا حانوت واحد اخر اللي كان داير promotion على les sandales هادوما وصبابط، كانوا كاين 290 حتى 190 وبزاف شابين يعني surtout العراس ولا حبيتو تشرو. شوفوا هذا تاني جدا يعقلي، بصح هذا يدير 400,000. شباب بزاف هاد الصباط مع une robe jean ولا بزاف يجي شباب. شوفوا وهنا تاني حانوت واحد اخر دخلت له اللي يبيع هاد les chemises وكلشي. هاهم شوفوا ديك الجان des robes les chemises كيما هذه كانت ب750. Bon شوية غالي mais فايز شابين بزاف. كيما هادي اللي نمس فيها هادي 950، هاد ال gris beige قلت لكم gris جاني عامل الالوان. وهذا ال rose هذا كان 550. هاد الحانوت بالتحديد شوية غالي. شوفوا هاد الباغ شابه la couleur تاعها وخفيفة en même temps. وهاد ال bleu شفتوها la robe ال bleu. هذا كان يدير 950، هاد la robe حجاب هذه 950. هذا jupe jean بصح خفيف جين 590. وكاين تاني سروال فيه les couleurs بزاف بصح كاين سراويل وكاين. هنا دخلنا عند واحد يبيع les chapeaux كما تشوفوا بزاف شابين 120 130. كما تشوفوا الموديل تاعو بزاف شابين وهايلين، انا عجبوني شريت واحدة. هذا كان la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. هذه كي فطرنا retard عند السوري هذا باشا الشرق، يعني ماكلتو بنينه صراحة. هذه هي كان la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. ما تنساوش هذا المنيو تاعو، ما تنساوش تعملوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد وتدعمونا en commentaire شباب. وشكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جديد والى الملتقى. Bye bye.